شاء الله غادي تشوفوا معايا شي تخربيقات قديتهم من SHEIN وبغيت نشاركهم معكم. اقسم بالله لا ناسيه شنو مقديه. دابا دوك الخادمات ما فهمتش طيب كومونديت هادشي هاكا سيدي ربي يجرويهم. Stop it. I remember it. Nice. Wow. شوفوا. زين، انا سميت ايلان، زين زين زين، استريت الديكنمون وزين، انا سميت ايلان، زين زين زين، لا يوفانا الديكيمون اويها زين، انا سميت ايلان، اويها زين، ما يوفانا الديكيمون. او صباح الخير الفاقرة ابو تراسة عودك منوعة. ولا لا، هاني رجعت. اوبا، سال الاذان، مشيت صليت العصر. اش عييت وانا كنشوف هادشي. اجيو كملوا هادشي بلاصتي، الله يحفظكم، شي واحد يجي يكمل هادشي بلاصتي. باقي الخير، شوف. يلا ماشي مشكل، نكملوا بعدا ال boxes كبار. صباط ثاني، ندير لكم suspense شويه. اوه wow، nice، حبيته. Wow, amazing، صح واعر، قريب لداك الاول، كيشبه ليه. ما حيت ديك الكرتونه الكبيره. شوفوا معايا، nice، جوين جميل، يفولكي يحلى يحرص. دابا اش كتقولوا بالشلحه؟ يحرص، يحلى، يشوى. ما بقى لينا والو ان شاء الله، بقى لينا les accessoires وهاد الصبيبات. هذا واعر، oh my God، واعر، nice. غنوريه لكم دابا. بين كل الناس علاقني بحال داك. شوف هذا argenté، هذا ازرق. يا سلام، عرفت هذا مع شي عباية فيها les strass في ال gris ولا مع شي، يا سلام، واعرين الصبابط عندهم صراحة. SHEIN كيفوزوا number 1. شنو هذا؟ صافي فهمتوني ياكم؟ ايوا صافي، الله يجعل البركة. ايوا والله يمسخني. شوفوا بنات، طلعوا في رجالاتكم، بغيتو تطلعوا فيكم. الرجال كيبغي اهتمام، كيبغي شو اسمه، كيبغي ما يكونش الملل في العلاقة، فهمتوا؟ يعني اليوم تكوني خايبة، غدا تكوني زوينة، غدا يكون عندك الشعر قصير، الغد لي شعر طويل، مرة شعر احمر، مرة شعر صفر. عشان شحال les perruques عندي ديال الشعر، عندي الالوان والاشكال، ها الصفر، ها الطويل، ها الاحمر، ها الكحل، ها الزرق، ها فهمتوا؟ كل نهار كندير look. داكشي قلت لكم ما عنديش الوقت لل social media. الا غنعطي الوقت لل social media ما غنديرش داكشي. صح صح العمل. شنو هاد اللي عجبتني انا ودي واك واك كاين محنة حتى العجبات. هذيك كسوه، هذه كسوة، ولكن لا أعلم كيف ستكون في اللبسة. زوينة جميلة، زوينة حتى الثوب كيتيرا مزيان مزيان. لقد سلينا. لقد سلينا الان الملابس والصباط، والحين سننتقل الى les accessoires، الاكسسوار، اكسسوارات وداكشي ديال الضفار شوفوا معايا، so cute. هذه البوشيطه ديال التليفون، تخيلوا معايا. Wow، nice. شوفوا معايا، بوشيطه ديال التليفون على شكل bag، يعني تليفونك، نوريكم التليفون كديريه، على الله يكون بعدا ديال 14، ما عقلتش واش ديال 14 Pro Max ولا ديال 15. هادي donc ماشي ديال هاد التليفون، ديال هاد التليفون الاخر اللي كنصور لكم به. حتى هادي دخلت صراحه nice، زوين. اش بان لكم؟ واعر صراحه ياكم، so cute. صافي هزيتي التليفون هكا علاش كشي شنطه حلوه. يلا، لا بغيتو ال référence ديال هادشي دخلوا عندي الانستغرام. شنو مازال؟ شنو دابا نوريكم الاكسسوارات. مع واحد الاكسسوار كبير، واو، سلسلة مع les boucles ديالها، بزاف بزاف بزاف. نشري باش نوريكم. واو، شو عجبوني الالوان صراحه، nice. هادو كتكوني باغا تلبسي شي غوب ولا شي حاجة فهمتي كتلبسيها معاهم. هذا je pense ديال الشعر، ديري هكا على الشعر. دابا حتى ندخل انايا خصني ندخل SHEIN، application ديال SHEIN، داكشي اللي تقديت نوريكم. هادي مثلا ديالاش؟ خصني نوريكم داكشي كامل كيفاش كيجي في اللبسه، صح؟ انا نوريكم دابا. صدفة ومن بين كل الناس علقني. زعما شفتو كيك سوا الموفيه اللي وريتكم كيفاش كتجي في اللبسه، كتجي واعرة. يعني داكشي ما تشوفوش هكا كتحضروه. شوفوا ديك الاخرى الكحله اللي وريتكم، قلت لكم زوينة، شفتوا هي هادي، شفتوا كيفاش كتجي. هذيك الزرقاء الاخرى حتى هي ال bleu، شفتوا كيفاش كتجي في اللبسه، nice. شوفي الا عندك غير جسم زوين اللي شريتيها تجيك. بغيت نشوف لكم هادي، المهم هادي باينة ديال الراس، باينة ديال الراس. شوفوا داك السروال اللي غشموني فيه، شوفوا كيفاش كيبان هنا، كذبوا عليا والله. شوفوا كي كيبان، مصيفط ليا الخنشه شود. المهم قلت لكم هادي ديال اكايو ديال الشعر. هادي بوشيطه اخرى ديال التليفون باش عجبتني لان فيها queen، انا الزين وانا الفلوس وانا اللي نختار ونتخير، انا الملكة the queen. عجبتني داكشي علاش خديتها، اسم على مسمى. ايوا يا اختي راه كل وحده ملكه على راسها، ملكه عند زوجها وملكه عند حبابها. معايا الاكسسوار تاعي. Nice. المشكلة انا من هاد الاكسسوار غير كي شوف معايا هذا، تخلي معايا ماشي كسوه تكون هكا، يا سلام. هادي في اليد و les boucles d'oreilles ديالهم شتو زوينين، شو حتى الالوان واعرة. فلكي. ما عرفتش جاني هاد الالوان انا، شوف. ولكن هذا عاوتاني style ديالو différent. شوفوا هذا كيفاش هذا كيجي، يعني كتلبسيها كتجي هكا في العنق، فهمتوا؟ بسطوا الوقت واحد لابسه فوق القبيه. تخيلوا معايا بلا قبيه وانت لابسه شي كسوه، ها ديريها زيرها على عنقك، واو يا سلام. شوفوا it's nice. شنو بعد؟ نجمع هادشي بعدا. انا كان كيعجبني نخدم في نفس الوقت نجمع لينا. شنو تعرفوش هادي هادشي هذا اكسسوار، هذا بحال الدبليج. مع الخاتم ديالو. شوف معايا الخاتم نديرو هنايا. okay، تكوني مثلا لابسه شي كسوه، شي غوب في الابيض وديريهم كيجيو زوينين. المهم هادشي حتى كتقادي وتلبسي عاد كيبان. دايرة انا حاله الزوفري وباغا نجرب هادشي، خصني نتقاد ونلبس داكشي اللي يجي معاه باش يبان. اي اي شنو في la cage. الله الله يا ربي. شنو هذا؟ والله ما عرفتش هادشي. ذوقي على اليد. المهم كتلويه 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 على يدك، كيجي بحال شي بحال هكا. شوف فاش كتكوني مقاده ولابسه داكشي، كتلوي على يدك، على رجليك، على هنا، ماشي اي بلاصة بغيتي. الا كنتي لابسه مثلا شي غوب هكا في الدار مثلا معريه من الرجل، تقدري تلصقي على رجلك حركات. خصني نقرايكم شنو هذا. اوه هذا حتى هو واعر. شوفوا البنات، شوفوا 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 هذا العنق، شوفوا معايا شحال رائع. بس طيحه لي وحده. شو كتجي كدوري على هكا على عنقك. nice، حبيت حبيت واعر. شكون I love it صراحة. الاكسسوارز عندهم واعرين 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 واعرين. شوفوا هذا bandeau. Bandeau يا سلام يا سلام يا سلام، قد ايه حلو الغرام. تكوني مثلا دايرة شي هكا شعرك وديريه كيبان بحال شي اكسسوار واعر. ايوا تعلموا البنات تكونوا وانت في الدار. صراحة بابا لا يخطي وصافي، والله العظيم شي حوايج كان كيقولهم ليا وانا كنت صغيرة، يعني حتى كبرت دابا عاد vraiment لقيتهم نفعوني ولقيتهم فهمتوا، يعني متشبعه بدوك الافكار اللي كان كيقول ليا. مثلا كان كيقول ليا كوني وانت في الدار وفي الزنقة كوني راجل، اقسم بالله. كان وحتى تربيته كيفاش رباني بابا كان صارم بزاف فاش كنت انا صغيرة، يعني كان قاصح نيت، راكم عارفين ديما الاول كيكون جايب ليه الوالدين الجهد، فهمتوا. وانا كنقول يا ريت لو بقى داك الجهد عند الوالد ولقاوه خواتاتي، لقاتو نهيله ولقاتو عيشه، فهمتوا. كان غيكون احسن، لانه سبحان الله هذاك الشيء، داك العصا وديك الصرامه وهي اللي خلات بزاف الحوايج زوينين يكونوا في شخصيتي، من بينها يعني من بيناتهم انني الحمد لله انسانه شخصيتي قويه، انسانه مسؤوله، capable، حربيه، فهمتوا؟ يعني عارفه بحق الزمان، عارفه بحق الوقت، عارفه بحق الفلوس، عارفه بحق بزاف ديال الحوايج. وفي نفس الوقت هذا الجانب هذا ديال الانوثة اللي كان كيقول لي بابا كوني انثى في الدار وفي الزنقة كوني راجل، فهمتوا؟ يعني المراة في دارها خصك vraiment تكوني انثى بمعنى الكلمه، لا في هضرتك، لا في لباسك، لا في كلامك، لا في تعاملك مع راجلك، لا يعني تكوني انثى. والزنقه ديك الساعة خرجتي الزنقة لوحي عليك لالا غير العباية والخنشه كما كيقولوا. راه بزاف الناس كيقولوا لي صوفيا وليتي كتلبسي دوك العبايات واسعين وداك الشيء، ما كيهمنيش، مابقاش كيهمني. اللي كيهمني اللي غنلبس ليه واللي غنتفركس ليه واللي غيشوفني زوينة ويشوف جسمي زوين راه عندي في الدار، داكشي غنديرو ليه في الدار. في الزنقة I don't care، بنادم يشوفني خايبة زوينة I don't care، فهمتوا؟ فهادي this is the point، خذوها البنات مني، خصوصا العيالات المزوجات. البنات المزوجات حاولوا تكونوا انثويات في الدار، لان كاين سبحان الله كاينين الناس ما كتسوقوش لراسهم في الدار، فهمتي؟ كتقول لك الدار ماشي مشكل، لبس اللي كان، فهمتوا؟ ما شافني حد، وفي الزنقة نتفركس، alors que فكرة غلطه، surtout الا كانت المراة مزوجه. شنو هذا؟ هاد ديال SHEGLAM body mist. شفتو كيدير داك ال brillant في le corps ياك، في الجسم. خديت، ما عرفتش كيفاش كيخدم هادشي. كتحلي ليه هادي، كتحيدي هاد البوطونه، واو nice، اش بان لكم؟ زوين زوين واعر. هذا ديال SHEGLAM، حبيت فولكي يفولكي واحد la brillance ما تبانش لكم نتوما، ما عرفت تليفون مقلوب. خديت هذا الرموش كيجيو قصار من القدام وطوال من اللور، eyes cat eyes. شنو بعد؟ شنو باقي في الاكسسوار؟ خديت هاد اللعيبات هادو بلاستيك ماشي جاج. المهم هادو باش كديروا داك الماساج داكشي. okay، باقي هنا واحد السلسلة حتى هي زوينة، نوريها لكم. زوين nice، حبيت. شنو فولكي؟ هادو الخلاخل ديال الرجلين، طبعا كنلبسوهم في الدار فاش كنخرج كنحيدهم. بغيت نسالي معكم les accessoires. هادو خواتم، عرفتو دوك الخواتم اللي كيكونوا بزاف هكا في اليدين، شي الفوق شي لتحت، هما هادو. خديت بزاف الالوان، خديت هكا، خديت هادو كي دايرين. شنو مثلا هذه؟ ديري مثلا كنتي لابسه شي des accessoires في ال doré، ديريهم مع بحال هكا في الصباح. زوينين. المهم كتبدلي la routine. اي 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 اي. دوك الاخرين. Okay، باقي الخواتم هنايا. خديت هادو piercing للنيف، هادو غير كتحطيهم في الدار هكا، تكوني جالسة مثلا في الدار حطيهم، زوينين. عندي déjà كنستعملهم ولكن دغيا كيتصداو، فهمتوا؟ دغيا كيمشي ليهم اللون، كنبقى نشري عاوتاني وحدين اخرين. شنو هذا؟ ما هذا؟ هادي سلسلة بس هادي رقيقه شويه، شفتوا؟ كتجي على العنق هكا لاصقه بحال الاخرى اللي وريتكم قبيل. هادي ديال الودن، هادي ديك اللعبة ديال الودن هكا باش كيبانو بحال دايرة بزاف ديال التقابل، ماشي؟ هادي ديال اليسريه كتجي هكا في الودن. ربي رميح عييت. لا اخويا الله، قتلوني قتلوني. هادو طواين حتى هما doré، ماشي doré، argenté. دخلت الفراشة كيفاش كيجي زوين، ولا كديري هنا في الوسط. نتوما كديروا فيما عجبكم. هذا تا هو collier ديال العنق l'argenté. هادو دوك الخواتم اللي قلت لكم كيكونوا بزاف، كديروهم فيما عجبكم في يديكم. هادو تا هما طوانك كيجيو على شكل جناح، جوانح. شنو بعد؟ هذا تا هو خاتم، شفت الخاتم؟ اين هو الخاتم؟ هكا. ايه والله يمسخني. هكا كيجي. شنو بعد؟ هادو تا هما خواتم فيهم فراشات. شنو هادشي؟ لا وعييت عباد الله، عييت صافي، بدا نسالي هاد الفيديو، عييت. اش هادشي؟ ويلي لا علاقة. المهم واحد جوج خواتم لا علاقة ما عجبونيش. هادو تا هما دوك الخواتم الوان كيتلبسوا كثار في الصباح، fashion زعما. شنو هادشي؟ نظر. شفتو هاد النظر؟ جاني بحال ديال ميو ميو. كيفاش طلبتهم؟ ما عرفتش كيفاش نلبسهم، نشوف. فاندا صافي، والله الا جيت كنشبه الفاندا. المهم دابا مع الميكاب ومع داكشي يقدر عاوتاني يبانو في شكل اخر. شنو عندي هنا؟ شنو هذا؟ عاوتاني نضاضر اخرين. Okay صراحة ما عمرني جربت نضاضر ديال SHEIN، هذه اول مرة اصلا. نضاضري كاملين انا كنحاول يعني après l'opération اللي درت ما بقيتش كنلبس اي نضاضر اي زاج، فهمتوا؟ كناخذ نضاضر سيني، بس هادو عجبني شكلهم، ça va ça passe. نضاضر كيكونوا سيني وهذا كيكون باين الزاج ديال العين. شنو باقي؟ ايوا صافي باقي عندنا الضفار وهاد اللعيبات هادو غنوريهم لكم. هادو راه خديت منهم انايا، هادو تا هما بيرسينغات ديال النيف، كي غير كيتحطوا ماشي دوك اللي كيتحطوا في خواتم تا هما. شاطو ليا هادو لالا ال tatouage. Fake tattoo. هادو fake tattoo، بلا ما تبقاو تدخلوا عليا تقولوا لي حرام ما حرام وداك الشيء، ماشي سوقكم. Okay، انا في داري ندير اللي عجبني. اصلا دابا نيت دايرة ال tattoo هذا، كديري على لا كتغسلي كيمشي. المهم انا شاريه هذا، كديري فين ما عجبك، رجليك، ظهرك، كرشك، كتبدلي ال style، فهمتوا؟ خاصك تكوني يجي واعر. المهم ماشي سوقكم، ماشي سوقكم. Okay، هذه الطريقة ديالهم البنات اللي غياخذوا من Shein وما عارفينش الطريقة كيفاش كيلصقوا، حيت حتى انا في الاول فاش خديتهم اول مرة ناري بغيت نحماق، كندير فيديوهات في يوتيوب، كندير في الاخر لقيت كيفاش، حيت هما ما شارحينش مزيان، ما كاتبينش. كتشدي هاد اللعيبة كتحيدي واحد البلاستيك كتكون كتلصقي، انا صحابني كتلصقيها بحال هكا صافي كتلصق. لا، كيخصك ضروري تهزي شي فوطه فيها ما سخون، تكون سخونة وغتحطيها عليها، يعني تبقاي تحطيها عليها، دوزي على ديك الرشمه كامل باش ديك الرشمه كتقلع من هاد الكاخ وكتلصق في لحمك، فهمتوا؟ بحال شي لصقه صافي. راه une fois كدوشي وداك الشيء راه كتحيد. الله، وصافي بقى ليا الضفار. عرفتوا شحال ديال، شوفوا شحال ديال الضفار هادو كامل fake nails. شي حيت انا ما كنديرش le gel مع الصلاة وداكشي، ما كنديرش le gel. فالوقيته فاش كنبغي ندير مثلا ضفار او معروضة شي قانت او فهمتوا، كنلصق الضفار وفكر الدار كنحيدهم، فهمتوا؟ باش نقدر نتوضا نقدر، sinon داك le gel وداكشي ما كنقدرش عليه. و الصراحة Shein عندهم الضفار واعرين. شوفوا معايا، شوفوا معايا الديزاينات كيفاش دايرين، واعر واعر صراحة. شوف هادي ديال الرجلين، شوف الالوان، شوف دوك الاحمر. اي تخيري كيف بغيتي، فهمتوا؟ احسن من المهم البنات اللي كيصليو كتبغيو تفركسوا الحالة مرة مرة داكشي، ما ديروش الصباغه، تبقاو تشريو هاد les faux ongles كتلصقيهم une fois كتسالي العراضه ديالك ولا مثلا المدة ديال الدورة الشهرية ديالك، فهمتي؟ تحيديهم حتى الضفران كيبقاو صاينين، فهمتوا؟ ايوا هادشي اللي عطا الله. Donc j'espère بقى واحد الخليخيل صغير هذا خلخال. J'espère يكون الفيديو عجبكم ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. اي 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 ناري رجليا وظهري كلشي بيعورني. راجلي قرب يدخل، اي اي قرب يدخل من الخدمة، sinon نمشي ندير ليه الغديوه ديالو. خرجت على واحد الدجيجه غندير ليه الدجاج محمر. المهم كنبغيكم بزاف وكنحماق عليكم، وسمحوا لي على الغبورات، ولكن راكم عارفين وشرحت لكم la situation ديالي، وانتم اكيد ملي كتفهموني وغتحسوا بيا وغتشجعوني في هذا الشيء وتقول لي صافي صوفيا غير سيري غبري تيقول لك راسك طلعي لينا وطلعي. المهم راه كنحماق عليكم ديما في بالي، وكنحاول يعني نبقى معكم updated في الانستغرام ويوتيوب. هنا مرة مرة ان شاء الله نبقى نطلع لكم. تهلاو ليا فراسكم بزاف بزاف، ولا عجبكم فيديو ما تنساوش like واشتركوا في القناة، وديما ديما تايت. الحب صعيب.